هذا ال betterave، ال betterave بالفرنسية والشمندر الأحمر بالعربية هو هذا. الحمد لله، السر تبارك الله بخير، إنتاج جيد. جدا. قلع علينا من هذاك les épinards. الآن غادي نشوفوا السبانخ. بالعربي السبانخ. هذه كلها السبانخ، ماشي؟ السبانخ. زيد، صافي، ارى لهنا، ارى وريني هنا. هذه السبانخ، السبانخ. حتى هاد الاوراق ديال البربر تيديروهم اكثريه، بحال هادي اللي ما دايرين لا دواء لا حتى شي حاجه. اللفت الأصفر، اللفت الأصفر، وهذا شوف باش تعرفوا بأن bio. ديروا شوية في الظل حتى باش يبان. هو bio، لابد ما كيكونوا الوراق ديالو فيهم بعض التقابي في بعض، لأن هذا ما فيهش الأدوية نهائيا. هذا بنفسجي، نوع آخر شوية صغير. ثم غندوزو للمرحلة ديال اللفت الأبيض، هو كاين. اللفت الأبيض. نقلب عليه باقي صغير. الجلبان أو البازلاء، هذه الجلبانة ديال حتى هي كتسمى الجبانة، هذه الربعينية، يعني كتوجد واخا كتكون الشتا واخا الليالي هي كتوجد فيها، ماشي مشكل. ها هي وجدات دابا، هذه نحيدوها إن شاء الله. ها هي تبارك الله مهمة على هالشكل. ها هي الفول هذا تبارك الله الخير تبارك الله. هنا الآن عندنا هذا المعدنوس كنقطعو منه عاود، هو استعمال المنزلي. هذه كنسميوها حنا في البادية غرسة الدار، كنسميوها غرسة ديال الدار، خصك يكون عندك فيها. الفلاحة المزدوجة، يعني في نفس الوقت فيها الفول وفيها القزبر، والقزبر مهم خصو يكون وسط الفول. علاش؟ حيت ما كيخليهش يدير واحد داك الحشرات ديال النم، المن. ما كيخليهش يديرو. دابا عندك شو القزبر تبارك الله وسط منه، يعني ممتاز. هذا ما كان القزبر مغروس وسط الفول. وسط الفول باش كيجي. هاجي نشد داك الزيت. ها القزبر. القزبر. ها القزبر والمعدنوس. فلفل احمر عاود، ها انتم كتشوف النايض غير في واحد المحبق وتبارك الله هي دايرة دابا عليه. ملي كتبغي طيب شي طاجين ولا كسكسو ولا شي حاجة كدي واحد الوحيدة كتحيدها وكتستعملها في يعني داكشي ممتاز تبارك الله، ولكن راه حارة بزاف. راه حارة بزاف.